السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله جبت لكم واحد الوصفة سهلة وكتوجد بسرعة في اقل وقت، في اخر لحظة نقدروا نوجدوها لوليداتنا للعشاء، وكتجي زوينة بزاف كتعجب الوليدات. هاد الوصفة هي تورتيه، ولكن التورتيه بواحد الطريقة زوينة وسهلة وكتجي خفيفة ماشي ميدامه. فايت لي سبق لي درت معكم التورتيه، ولكن هذه طريقه مغايرة ومختلفة على الطريقة الاخرى اللي فايت لي سبق درت معكم. نتمنى تعجبكم ان شاء الله وتسهل عليكم. وانا كل حاجة كنجربها وكتعجبني كنبغي نشاركها معكم ونبغي نفيدكم بها، نتوما ان شاء الله تجربوها في بيوتكم وتستافدوا منها ان شاء الله وتشاركوها مع الاصدقاء ديالكم. ندوزو مباشرة المقادير وطريقه التحضير. بسم الله على بركة.